هني معي الوحوش الكاسرة، هني معي في الجبال وفي التبال. حني معي ما تحن الباخرة أو ما تحن الميج من فوق السحاب. كلمات أبو ملاك ناجي أحمد مطهر في رثاء ابنته الشهيدة ملاك رحمة الله تغشاها. إنتاج دكتورة يا زهرة. حني معي في الجبال وفي التباب، حني معي ما تحن الباخرة أو ما تحن الميج من فوق السحاب. حني معي الوحوش الكاسرة، حني في الجبال وفي التبال. حني معي ما تحن الباخرة وما تحن الميج من فوق السحاب. على ملك واللي بسن العاشرة، ما أنا مصدق قادي في التراب. ملك يا درة ثمينة نادرة، يا عز من ما لذي في الدنيا وطاب. ملك يا طفلة صغيرة طاهرة، ملك يا اللغز اللاهي ما له جواب. ملك يا نسمة خفيفة عابرة، ملك يا النجم الذي يظهر وغاب. صورة ملك عندي بوسط الذاكرة، في الخلفية الوردي واغصان الشذا. هيا ملك وين انت الآن سامرة، هل يا ملك بالي التقي يوم الحساب. فأنا الذي منه ذنوبه وافرة، وانت التي ما قد عليش أي عقاب. أمسيت أنا سهران وعيني ساهرة، والأهل والجيران والناس القراب قالوا ملك كانت بنية باهرة، محلى ملك حين تلبس للحجاب. البعض يذكرها ويلطم الصابرة، والبعض يتنهد وهجاك انتحار. والدمع من عيني بتنزل مطرة، أرويت منها الشال حقي والفيا. من عاد لبوش السايرة وجابرة، من عاد ينادي له وقام في الحال جاب. انتي معي في كل
أرجع ولوم النفس وأطيل العتاب. يا نفسي أنا أرجوش تكوني صابرة، كفى يكفي وكافيني عذاب. ومن صبر فالله يجبر خاطره، وينال من الرحمن عطفه والثواب. فالله خلق دنيا ومن بعد آخرة، والموت ما يرحم لشايب أو للشاب. رحيلي مالك خلى لنفسي حاسرة، وسهم صاب القلب خلى الجسم ذاب. وفي الختام بحمد إلهي وأشكره، قانع بمالي وراضي بالمصاب. على الرسول منا الصلاة العاطرة، لأمته يشفع لهم يوم الحساب.